اشتقت لك. روحي. كيفك؟ منيحة، أنت؟ أنا كثير منيح إذا بتضلك منيحة. كيفو كنان؟ مبسوط ما؟ كثير، لعب مع بنات عمه. ممتاز، برافو. شهريار كيف وضعه؟ منيح، لسه بده يومين ليقدر يركض. يعني ما رح تطلع اليوم؟ لا بلا، شهريار عنده صديق اسمه أوغلان وقرر إنه يرافقني. هلأ بغار شهريار منه؟ لا ما بغار، أنا أخذت إذنه. Oh.